مساكم أمن وأمان. بنحط لكم مقطع بعد هذا المقطع عملية السطو. يسطو على هذه المركبة بتغيير اللوحات، تنفيذ أكثر من عملية سرقة، وتم ضبطه اليوم في جدة. بتشوفوا معنا الطرق اللي تستخدمها في عملية السرقة. شخص مقيم من جنسية عربية. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. حرصت إدارة دوريات الأمن محافظة جدة من لحظة تلقي عدة بلاغات على سرقة مركبات بنفس. هذا الشخص كان اليوم موعد سفره خروج نهائي، الآن في الحفظ الصون مع أبطال الأمن. تم القبض عليه. حقيقة شكري وتقديري لكم جميعا، سواء دوريات حكمية أو دوريات سرية، على هذا الجهد المميز اللي من يوم تلقيتوا البلاغ. شدينا عليكم شوية في اليومين اللي فاتت، ولكن بحمد وفضل من الله سبحانه وتعالى تمكنا من ضبط الشخص بإذن الله. جميع من له في هذا الموضوع راح يكرم بإذن الله تعالى. أتمنى لكم التوفيق جميعا، موفقين إن شاء الله. لتوثيق الحالة أكثر، مشاركة الأدلة الجنائية في رفع بصمات الجاني. طبعا بعد تشكيل فريق كامل من شرطة منطقة مكة المكرمة لتسهيل على جميع الأجهزة الأمنية للقبض على الجاني، ولله الحمد تم القبض عليه اليوم من قبل الدوريات الأمنية.